اليوم السوريين بيعرفوا شو معنى الغاز الكيميائي. حوارى اليوم نفس الحالة وأبشع طبعا. نسيت إذا بدي أشلح يعني عن جد لو بموت أشرف لي يعني. الهدف إذلال الناس. كثير ممنون إنه أنا اعتقلت وتعرفت على النظام بشكل كامل. وحوش يعني حتى عم يضربوا الميت. قلت له كل شيء عنده يعني حتى لسانه قطعوا لي يعني. أبشع شيء إنه يكون معك ختيار بعمر أبوك ويكون معك يعني طفل عمره 15 أو 16 سنة. وقت وقفت سيارة وفتحوا الأبواب ونحن عم نشوف من تحت أكثر من 60-70 واحد موه، كل واحد معه كبل، وكأنه يعني واحد شهر جوعان وإجا الأكل يعني. أنا شبال إبراهيم من مدينة قامشلي، متزوج، عندي 4 أولاد. درست المعهد المتوسط الطبي، ما توظفت لأسباب أمنية طبعاً. اعتقلت ب 22 سبتمبر 2011 وطلعت من السجن ب 29 ماي 2013. التهمة اللي كانت موجهة لي هي تحريض بالقيام على أعمال إرهابية تحت قرار من محكمة الميدان، وانحكمت 15 سنة بالأشغال الشاقة ضمن هذا الحكم يعني. أول شبابي طبعاً انضميت للأحزاب الكردية. كان في عدة تيارات سياسية، طبعاً نحن اخترنا التيار السياسي الوطني اللي بيشوف إنه سوريا هي دولة متعددة القوميات والناس لازم تكون يعني بمستوى واحد وبدرجة واحدة، مع تأمين حقوق الكرد كشعب يعني موجود بسوريا. شاركنا بمظاهرات عديدة طبعاً بال2001 بال2003 بال2006. بلشت يعني بال2004 يعني كان حدث كتير مهم، يعني حدث يعني كان حالة انعطافية كانت تصير بسوريا يعني. حاولوا عن طريق المباراة يعني يعملوا فتنة. وقتها كان يعني مشاكل بالعراق صارت، فجندوا بعض الأشخاص ليرفعوا صور صدام حسين، وهن بيعرفوا في حساسية من هذا الموضوع. بالرغم يعني ما صارت مشاكل بالأول، بعدين حاولوا عن طريق إطلاق الرصاص، واستشهدت حوالي تقريبا خلال يومين أكثر من 25 شخص. لهيك يعني أخذت بعدها القومي من ركن الدين بدمشق لحتى القامشلي. بلشت العالم تتظاهر. مع الأسف طبعا هون كانت نقطة تحول، بس ما طلعت من خارج النطاق الكردي، ظلت محصورة بالمناطق الكردية. لو مثلا السوريين قاموا بهداك الوقت كان اختلف حتى الوضع. بعد الشهيد مثلا معشوق الخزنوي كمان صارت كتير مظاهرات، حركات يعني ضد النظام. فشلنا تمثال حافظ الأسد، حطمنا التمثال لأول مرة طبعا. وكل الشعارات اللي طلعت مع مظاهرة التشييع كلها كانت يعني شعارات ضد النظام بشكل يعني واضح، ولأول مرة طبعا وصلت لهالدرجة لأنه الناس شافت الدم. بال2010 وقت بلشت المظاهرات عم تطلع بتونس وتحول لمصر وتحول لليمن، يعني نحن بسوريا حسينا لازم نعمل شيء. بشهر شباط اجتمعنا نحن مجموعة شباب كرد واتفقنا انه تطلع الشرارة بالقامشلي. نحن خططنا بيوم 12 آذار، كون الكرد عم يجتمعوا يعني بشكل
يعني صارت يعني مناسبة قومية. وخططنا أنه نطلع من هناك باتجاه السوق نتظاهر يعني نطالب إسقاط النظام. بس مع الأسف قمعتها الأحزاب الكردية. بعدها ب 18 آذار بلشت الثورة بدرعا. بعدها ب3 أيام بيصادف عيد النوروز. بعيد النوروز بال2011 طبعا ولأول مرة النظام حاول يهني الكرد بعيد النوروز. ظهرنا ب1 نيسان اللي هي كانت المظاهرة الأولى بالمناطق بقامشلي وعمودة. ما ضل في شيء اسمه كردي أو عربي. فجمعة آزادي حقيقة كان شيء يعني كتير مهم لنا، وحسينا نحن عم ننجز خطوات مع بعضنا كشباب سوريين. النظام بالأشهر ال6 الأولى من الثورة حاول بعد ما فشل بالتعامل مع السياسيين والأحزاب والعشائر، فأنا أحد الناس اللي طلبوا مني أنه نلتقي مع بشار الأسد. كان بده يحاول يحيد الكرد بوعود كاذبة طبعا. بهداك الوقت لو أنا تحاورت مع النظام كنت فقدت الرابط الوطني. يعني كان بده يصير أنه الأكراد تحاوروا مع النظام ونقطة انتهى. يعني نحن فكرنا حتى لمستقبل الأحزاب الكردية، بالرغم الأحزاب الكردية حاولت قسم كبير لتتحاور مع النظام. كان مجتمع أنه يحاربوا الشباب. اجتمعنا مع قادة الأحزاب، عطونا 3 أسباب لعدم مشاركتهم بالثورة. أول شرط أنه ما بيطلعوا يوم الجمعة. ثاني شغلة أنه أغلب أحزابهم الماركسية ما بيطلعوا من الجوامع. ثالث شرط أنه بدهم يطلعوا بلباس الكردي والفلكلور الكردي والثقافة الكردية، وما بيكون لهم علاقة بالشيء اللي عم بيصير بسوريا. اعتبار أنه من أول الثورة أنا كان اسمي مطلوب، بعدها صار أنا مطلوب حيا أو ميتا يعني. فمكتب الأمن القومي وقت إجا على القامشلي وتحاور معنا يعني قال لي أنه أنا جاي مشانك ومشان مشعل التمو. هم تواصلوا معي أنه في شخص بده يلتقي معك. التقيت معه بمكان عام طبعا، وكان في بعض الشباب عم يحمل مكان. فمن جملة التفاصيل أنه هو كان من درعا، وقال لي أنه أنا جاي بمهمة اغتيالك واغتيال مشعل التمو. بس في لسه تحت إيدنا ورقة أنه نتفاوض مع بعض، ويعني نتبادل وجهات النظر. ما بدنا توصل نتيجة لهالدرجة الاغتيال. من جملة الحاح اللي كان عنده هو أنه ألتقي مع رئيس فرع الأمن الجوي. فالتقيت مع رئيس الفرع، كان كتير إيجابي. الشيء اللي طلع من الجلسة أنه طلب أنه نوقف المظاهرات بس لمدة 2 أسبوع. فقلت له أنه أولاً أن قرار التظاهر ما أنا بإيدي، يعني أنا أحد الناس اللي عم بتظاهر. ليلة اعتقالي ب 21 سبتمبر الساعة تقريباً كانت بعد 12 بالليل، اتصل معي صديقي قال أنه أبو سليمان بده يلتقي معك. اجا الساعة تقريبا 11:30. قامشلي الكل بيعرفوني يعني. قلت يعني إذا بده يغتالني كمان بفتح السيارة وبهرب، يعني ما في مشكلة. رحنا بالسيارة. المهم قال لي بدي أروح على الصيدلية اللي يلزموا يعني دواء تركيب عند الصيدلي، فبدي أنزل معه، بدي أشتري الحليب بالسوق طبعا. قال لي لا خليك بالسيارة أنا أمشي. رجع قال لي والله الصيدلاني مانو موجود، ونفس الصيدلية كانت مقابل المشفى الوطني القديم قرب الجوية. طبعا أنا ما لاحظت. فوقت وصلنا على الشارع العام بدل ما يفوت على القامشلي، يعني هو 100 متر بعيد عن الجوية، اتجه باتجاه الجوية. وقت اتجه باتجاه الجوية أنا حاولت أمسك المسدس اللي بجنبه، فهو مسكني بإيدي، يعني ضل عم بسوق بسيارة ومسك إيدي الثانية. بس وقت وصلنا للحاجز كان مفتوح مباشرة، فتح وبسرعة، يعني دليل كان كل شيء مرتب. قعدت قدام رئيس الفرع، وهذا الزلمة اختفى طبعا. قال لي إنه بدك تعترف إنه أنت قائد للحراك الشبابي، بدك تعترف ب10 أسماء اللي كانوا معك أو اللي عم يشتغلوا معك، وبدك يعني تعترف إنه في جهات دولية عم تدعمكم لوجستيا ماديا إعلاميا إلى آخره.
قام ضليت يومين بالقامشلي، بعتوني على الحسكة طبعا. من حسكة كم ساعة على طبعا نفس الفرع، يعني الفرع الجوية. بعد منها لدير الزور. بالدير الزور طبعا دخلت بزنزانة، كان حسين عيسو موجود. مهم قام ضلينا مع بعض 5 أيام. ثاني يوم صبح تقريبا بالساعة 4-5 تقريبا فجر يعني، ربطوني، يعني حطوا الكلبشة أنا وحسين وربطونا مع بعض بالجنزير، يعني 2 سوا، وطمشوا لنا عيوننا وحطونا بالسيارة. أحد الحواجز كتير ضربونا يعني. وهم بهالوضع تقريبا طولنا شي 8 ساعات أو أكثر، لأنه كتير كان في حواجز. وصلنا على المطار المزة، طبعا احنا ما بنعرف وين احنا. المهم بلشوا ضرب مو طبيعي، فبدهم يستلموا الأمانات منا. احنا راسنا على الأرض ومطمشين وكلبجين كل شيء. طلع حسين قبلي. في من بين الكتب اللي اعتقل حسين من وراها في كتاب لبرهان الغليون. قام ضربوه كتير لحسين، عمره 65 سنة ومريض ومعه ديسك و3 عمليات قسطرة قلبية، ووضعه كتير كان مأساوي يعني، ومعه روماتيزم. قام قالوا انه هذا رئيسك الجديد يا بالمسبات طبعا. وقت رجع حسين ساحوني لالي. في ورقة طلعوها انه انا يعني ناشر هالورقة بالمظاهرات. طبعا صح انا كنت موجود، بس الورقة ما كانت معي. فالعسكري اول ما شاف كلمة آزادي كتير ضربوني. رجعت بعد منا اخذونا بجماعي، يعني في غيرنا كمان موجودين يبدو بالمطار. مهم كل واحد صار عم يكمش الجنزير بايده. فمشينا تقريبا مسافة 100 متر أو 200 متر. قام طلبوا إنه كل العالم تشلح بالزلط يعني. فما كنت أتوقع يوم من الأيام إنه أنا بدي أشلح. حسيت إذا بدي أشلح يعني عن جد لو بموت أشرف لي يعني. فقمت وقعت حالي، غميت حالي إنه أنا صبت يعني غماء كرمال ما أشلح يعني. بعد ما طلبوا إنه نشلح بالزلط ما عاد شفته لحسين لحد هلا طبعا. قام دخلوني على زنزانة بعدها. طبعا بالقبو كان أنا كنت 14، كانوا هن 13 شخص، عدنان الشيخ ومعن شربجي وكتير أشخاص من بيت الخولاني كان معي. أنا أول ما دخلت أنا قلت خلاص يعني مستحيل 5 دقائق تنفس ما فيني أتحمل يعني. صرت عم بسأل قد ايه صار لكم، اللي صار له 30 35 يوم كذا. فعرفت إنه خلاص بدنا نبقى هون. حالي بمزق كان كتير بشعة، إنه في تليفون عم يرن دوما، مجرد ما رن تليفون في ناس بدها تطلع التحقيق. والتليفون تقريبا كل دقيقة أو دقيقتين التليفون الأرضي عم يجي صوت طبعا. ومجرد الهاتف بيرن مباشرة بيمشوا سجانين يعني أصوات التعذيب، صوت الهاتف، الناس اللي عم تجي من التحقيق. أول ما وصلت ما في نص ساعة صديق لي من درعا تحول على التحقيق. بعد تقريبا أقل من ساعة رجعوه، بس وقت رجعوه على البطانية كله دم. عينه هون كان مفتوحة فتح والدم ما عم بيوقف. في شاب صار عم يسيح بالكريدور، عم يسب الكردي، كنيته كمان تمه، وعم يضحك وعم يبكي. فالشباب خبروني انه هذا الشاب كان معنا، بتحسي انه عم يضربوه ابره لانه ما عاد يطلع صوته. موضوع الشخص العاري بالنسبة لي كثير كنت بخجل من هذا الموضوع. يوم الأول إنه نفدت من هذا الموضوع، وقت رجعت الشباب حكوا لي مجرد يعني بيقول لي جهزوا حالكم على الحمام، الكل بده يشلح بالزلط.
بعد 4 أيام تحولت على التحقيق. أول جلسة سألني بس عن مارسيل ابن مشعل تمو. قال لي بس بدنا نطلب منك 3 شغلات اكتب لنا إياها على الورقة وبترجع على زنزانتك وبعد كم يوم تطلع من السجن. فأنا كتبت إنه أنا تظاهرت قبل الثورة وراح أضل تظاهر وأنا مقتنع بالتظاهر، وعلي مخلوف 1 2 3 عمل فينا هيك، في شيء غلط بسوريا لازم يمشي. أعطاته، خلصت، أخذ الورقة ما في تقريبا 3 دقائق. يعني شو صار فيني ما بعرف. فدخل سهيل حسن وقتها. سهيل حسن اللي هلا عامل جيش وتحت اسم النمر، من جمل كلامه انت كنت بتحسي انه في توصية انه ما يموت هذا الشخص حاليا، وبنفس الوقت انه يعني قلت له كل شيء عنده، يعني حتى لسانه قطعوا له اياه. ضليت شي 2 3 4 عم تعذب، رجعوني على البطانية على الزنزانة. صديقي معن شربجي الله يرحمه طبعا قال لي شبال، يعني موضوع ال10 أسماء أعطيه 10 أسماء عملاء للنظام، كلياتنا عم نعمل هيك. أخذوني على التحقيق، لسه ما قعدت يعني على الركب، بالتحقيق بتقعد بالركب انت، وطبعا ما عم تشوف شيء، انت مطمش يعني، وانت عيونك شو اسمه ايدك مكلبجه يعني. قال لي بنعتبر الورقه اللي انت كتبتها وانت سكران او مانك على وعيك. تكتب هلا صفحه جديده، تكتب اسماء اللي تظاهروا معك الاساسيين، ونفس الاسئله اللي طلبوا مني بالقامشلي. اعطيت 6 اسماء العملاء، واعطيت كم اسم اللي راحوا لتركيا، يعني الشباب اللي بالثوره بس صاروا بتركيا، انه ما عاد في خوف. طبعا ما صدقوا ولا شيء، كمان بلشوا فيني تعذيب. نظام التشبيح معروف لكل السوريين، يعني اول ما بشبحوك يعني بحطوا الملح بالتم. شربوني المي، انا انبسطت انه عم شربوني المي. بعد ما شربوني مي سكروا المكان فهون حسيت حالي عم بنتفخ، لانه ما فيك تطلعي، ما فيك تريحي. كانوا عم يتمسخروا انه وجبه الفطور هلا عندك، الوجبه الفطور كانت عباره عن فلق، يعني 50 فلق بمدوا اجرك تاكل 50 فلق. بوجبه الظهر بفوتوا انت وجبه الظهر. طبعا انت الواحد ما كان بيضل على وعيه، بيغمى، بس بيكبوا علينا المي ومشان رجعوني على المهجع، طبعا من دون مشي كمان على البطانية. بعد المطار المزة حولت على باب توما. في باب توما بالرغم طولت أكثر من 3 شهور ونص، ما كان في تحقيق غير مرة واحدة، كان بالمهجع تقريبا، يعني بين 110 و 120. العالم عم تنام بشكل مسيف. فطلعوني هون، طبعا أخذوني على نفس المكان على مطار المزة. طلبوا مني بس لأعترف أنه أنا عندي جهاز سوريا. هن ما بدهم بس تعترف أنه في معك جهاز سوريا، بدك تعترف وين الجهاز كمان. هون اجا سهيل حسن قال لي معك نص ساعة أو 3 ساعات بتوقع، قال وبنزلك على القبو. القبو شو هو؟ القبو أنا ما رحت، ما شفت القبو، بس في أشخاص مثل طارق زيادة اللي جننوه على الأخير. يعني شيء خيالي اللي حكانا طارق. يعني موجود التابوت، موجود المسدس، طبعا المسدس من دون طلقات، بدك تصل لدرجة إنه تشيل المسدس وعلى أساس إنه في طلقة. فضليت هلا 20 دقيقة، يعني انه الحما شو بدي اقول انا. بعد 3 ساعة حطوني انا بالسيرفيس ورجعوني على باب توما. الشباب استغربوا انه هذا اول واحد بيروح على المزة وبيرجع.
يوم الاثنين فتحوا الباب وبلشوا يصيحوا الأسماء. طلعنا شي 10 أشخاص. بلش إنه السجان بلش إنه أنتوا إخلاء سبيل، أنتوا رح تطلعوا كذا. حولونا على مطار المزة. فبعد شي 40 دقيقة نص ساعة أو ساعة قام صاحوا أول اسمي. بصموني على شي 50 ورقة، بس شو هن ما بعرف. أخذونا على القابون، فضربونا ضرب مو طبيعي جماعة المخابرات الجوية، يعني مثل الوحوش وهجموا علينا. ضربوني لبين ما فتح ظهري. فالشرطة العسكرية بعد تقريبا ساعتين 3 حطونا بسيارة البرات ورحنا. وقت وقفت سيارة، طبعا عرفنا نحن صرنا بفرع أو بسجن، وتوقف 3 مرات في حاجز. عرفنا أنه هذا سجن كبير. حطونا بمطبخ، عرفنا مطبخ لأنه كله كان أكل موجود على الأرض. تقريبا 5 ساعات ضرب شغال. فما أنه العالم صارت فوق بعضها، اللي صار تحت مثلا بياكل ضرب أقل، بس كمان تنفس ما عنده. فوقت ساحوا اسمي طبيعي ما فيني أقوم، لأنه جسمي كله يعني تنمل. فصار عم يشحطوني شحط، ما بس أنا الكل يعني هيك. قام نزلونا، قالوا الكل بالضبط. هون شلحنا، قال الكل مرعوا اجريكم وعدوا كل واحد 100 كبل. وهم صرنا عم نعد 1 2 3 4 لل صاروا 100. فوتوا على هون يعني على الزنزانة، وطبعا كلها بالضرب. ودخلونا تواليت الزنزانة. هي الزنزانة مع التواليت مترين بمترين، فرايحة تقريبا 70 سنتي للتواليت. من كتر ما أجزامنا كانت منسوقة ببعض من دون تياب كنا نخجل من بعض. ضلينا هيك لتاني يوم. فترة الزنزانات كانت بنفس يعني نفس السيستم، نفس النظام تقريبا. يوم واحد بالزنزانات اجى مي، فقالوا لنا غسلوا ثيابكم. طيب المشكلة هاي غسلنا ثيابنا، شو بدنا نلبس مثلا؟ قام غسلنا والله. وقت لبسنا جسم حار هو طبيعة الجسم، فحسنا نوع من الرياح. قام تاني يوم اجوا كبوا علينا الأكل، أن يعطونا 8 ربطات خبز للمهجع. فقام نشفونا بالأخير، يعني ما يعني ربطة خبز، ما في أكل، ما في أي شيء. فالعالم صارت معك كيف بدي أقول لك نوع من الإسهالات المو طبيعي. البرد شلحونا بالزلط يوميا، بتشلح بالزلط. رئيس المهجع قلنا كل شخص بيفوت على الحمام شوي دقيقة وبيرجع مشان نريح الركب، يعني لأنه يعني تقريبا شيء 18 ساعة أنت على الركب يعني. فكنت تحس إنه ركبك راح يطلعوا من جسمك. ففي شخص فات وما طلع. قام قال لي رئيس المهجع، قال لي بالإشارات طبعا، قلت له ما بعرف. فات وقال له ميت يعني. الحلقة الأصعب إنه نحن جينا بدنا نصلي عليه جماعة بشكل سري، وبعدين بنصيح السجان إنه في عنا واحد ميت. فوقت سحنا السجان إنه في واحد عنا ميت، قام ضربوه ضرب يعني أكثر من نص عم يضربوا للميت. عم بيقول أنتوا جايين لهون لتتعذبوا، مو جايين لتموتوا. فأنت بأي مملكة عم تعيشي، بأي جو عم تعيشي أنت، يعني شيء مو طبيعي. كانت أبشع عقوبة اللي مر علينا بصدنايا العقوبات الجماعية اللي أنا بحكي لك إياها. بالعادة يعني قد ما كانوا يضربونا ما كان يطلع صوتنا، لأنه نحن كنا نعض، يعني نضل نعض إيدنا مشان ما يطلع صوت، لأنه كان يمنعوا يطلع الصوت. طلع صوت يعني كيف بدي أقول لك، يعني بلشنا كلياتنا عم نرتجف. اجى صار دور لنا، قام ساح وقال كل عرصة مهجع يطالع 3 مخالفين. المهم هن طلعوا 3 قبل 7 8 9. فنحن بدنا نعرف ليش، شو عم يضربون، يعني عم يحرقون مثلا، بس عم نسمع صوت الضرب، يعني إذا في شيء عم تنضرب. طلعوا قال إذا بسمع صوت بفوت لعندكم. لسه نحن ما شفنا أصدقائنا اللي انضربوا. وقت فتلنا وقال لك كل واحد عاملين لهم سلم على ظهره.
الشغلة بشعة طبعا صارت كتير معي بصدنايا، هو يوم اللي عطونا أمر إنه نحلق الدقن. اللئيم اللي كان مستلم قلت لك 4 أيام إنه مستلم، هيك عطى أمر من عنده لجناحنا لل10 مهاجع إنه بكرة الصبح بدي أقوم ما بلاقي ولا دقن عليكم يعني. فالناس صارت عم تشيلها بإيدها يعني. نحن عم نتفرج على بعض، ما في مراية بنشوف بعضنا، فكل واحد وجهه هيك صار يعني. منظر بشع مو طبيعي. طبعا تاني يوم فات السجان وشافنا يعني، كل واحد صار عم يحط ايده على عينه هيك بهالطريقة مشان يشوفنا انه نحن اللي عنده دقن ولا لا. بالنسبة للاغتصاب يعني كنا بالمهجع 8، المهجع 7 اللي قبلنا ما بعرف كأنه صار في صوت يعني بالمهجع، قام دخلوا سجانين على المهجع ضربوا للموجودين، طلعوا البطانيات كمان، كل الغراض طلعوا خارج المهجع. فبعد ما طلعوا الغراض وبعد ما طلعوا كل شيء يعني القصعات والكاسات البلاستيك تبع المي وإلى آخره، قام راحوا بعد ساعة فات السجان المناوب، قام فتح الشباك وطلب من العالم يعني بتشطحوا على بعض. هذا الشيء صار يعني كأنه صار معي شخصيا، كأنه صار مع المهجع. يوم اطلاق سراحي كان يوم 29/5 تقريبا من الساعة 5، قام اجوا يعني فتحوا باب المنور، قام قال شبال ابراهيم انا ايدي هاي مكسوره ما فيني اتحرك ما فيني احركها. قمت رفعت ايدي قلت له حاضر سيدي. قال لي اسمك ثلاثي، مواليدك، اسم والدتك كذا. قلت له كلها. قال لي مشان تعرفوا يا كلاب اللي ما نو عامل شيء بده يطلع. يعني طلعت انه انا ماني عامل شيء بعد 1 سنة و9 أشهر. طلعت من سجن صدنايا، طلعت انه شفت في قناصين كمان حوالي السجن، فعرفت قد ايه هو سجن بشع. لحد هاللحظة يعني ماني حاسس انه انا خارج السجن. طبعا يعني ضليت يومين بالشام كونه ما كان في طايرة. يوم الجمعة بطيارتنا بدها تمشي الساعة 11 على اساس اخر شيء وصلنا الساعة 5 مساء للقامشلي. على المعتقل شبال ابراهيم. احلم بسوريا مثل ما حلمت باول يوم ظهرت وبضلني بحلم هيك. كل الناس تكون سواسية، كل الناس تكون اخذة حقوقها، انه سوريا تكون لجميع السوريين يعني. اشتقت لكل شيء يعني فعلا، انه لو بتحسي ناس لهونيك ناسك، الارض ارضك، الحيطان البيوت كلها لك يعني. الضعف انه انت من كثر ما كنت تشتاقي تصل معك لدرجات انه ما تحملتي مثلا.